ركز وياي، هاي بليلة الامتحان لازم تمر عليك، اكتبها ملاحظه. قول استاذ حيدر يقول لازم اتذكر بمبرهنه دي موفر، وهنا اذا كان بصف ال pi عدد زوجي، عدد صحيح زوجي، فاعامل الدالة معاملة، اعامل الزاوية معاملة الصفر يا حبيبي. يعني هسه هذا شنو؟ pi، شكو بصفة؟ 4. جميل. الأربعة شنو؟ صحيح لو مو صحيح؟ صحيح. وين الكسر؟ زين، الأربعة شنو؟ صحيح زوجي لو فردي؟ زوجي. إذا كان بصف ال pi عدد صحيح زوجي، الزاوية تخيلها صفر، تخيلها صفر حبيبي، أنت تخيلها صفر، فهاي تخيلها صفر هيك، يعني قول cosine الصفر، cosine الصفر شنو؟ واحد. كذلك هنا الاثنين pi نفس الشيء، همينه زوجي. راح تقول لي استاذ الاثنين pi عندي بالجدول، اقول لك okay، تعامل الصفر احسن، هاي اسهل الملاحظه. فهاي شنو؟ تتعامل معاملة الصفر، cosine الصفر واحد، في اثنين اثنين، واحد زائد اثنين ثلاثة. دير بالك، ترى مرات سنة من السنوات جاب بالوزاري عدد زوجي مضروب في pi دي موفر، والطالب ضل صافن. ليش؟ لان اسئله الكتاب تجيك الزاوية هاي اللي تعبر الدوره، تقعد تقسم والباقي زوجي وهيش اشياء موجودة عند الملزمه، يعني كلنا ننبه عليهن. فدير بالك، بداية الامتحان لازم هاي شنو؟ يعني تخليها ببالك. ف f.